برهان، فخور فيكي يا مرتي وبقلبك الطيب. شو، حقيقة ولا خيال؟ يعني عن جد أنت قاعد قدامي هلأ؟ ليش بقدر أتركك وأترك بنتي وروح لمكان؟ طبعا أنا معكم. كورهان، أنا اشتقت لك كتير، والله ما فيني بلاك. وأنا؟ لا بقى تروح، ماشي؟ بدي إياك تضل معي، خليك هون ولا عاد تروح. طيب، بس بشرط واحد. قلي. إنه يضل هذا الشي بس بيناتنا، ورح يكون سرنا الحلو الصغير. ايه موافقة. ليش أنا بقدر أقول لحدا؟ إذا بقول لهم بحطوني بمشفى المجانين. كفي.